بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إن شاء الله غنتابعوا les exercices sur la détermination de l'ensemble définition et de l'ensemble des dérivabilités d'une fonction et le calcul de sa dérivée. Inch'Allah, je l'ai lancé. Dans chacun des cas, on a quatre cas ici, préciser l'ensemble de définition, l'ensemble de dérivabilité de la fonction f, puis calculer sa dérivée. Donc on va عندنا هنا دابا ان شاء الله واحد سميتو باذن الله تعالى. نشوفوا الاول ها هو، ها هي لا فونكسيون 3x بلس 4 لو تو على بيسونس 9. لونسول ديفينيسيون شنو كاين شي مشكل هنا؟ لا. دونك اف ديفيني ديريفابل سور ار. متفقين؟ اذا اون ابليك لا فورمول. هذا شنو هذه؟ u على بيسونس r. u هذه هي u على بيسونس r. بريم ديالها شنو هو ار كينزل ار هنا، ها هو نزل هنا u بريم و r moins 1 u r à la puissance r moins 1 avec r appartient à r. C'est un réel. يقدر يكون fraction 5 demi, 3 septième, etc. Il peut être un entier naturel, il peut être un entier relatif. غنشوفو كلشي داكشي ان شاء الله. دابا غنحسبو لا ديريفي ديال هادي. Donc, pour tout x appartient à R, l'ensemble de dérivabilité دائما نسميتو. On a f prime de x égale à quoi؟ égale à هذا كله prime. غنطبقوا هذا. ما هو n؟ هو ما هو r pardon؟ هو 9. هنا c'est un entier naturel. 9 غننزلوه و u prime ها هو u هو هذا u prime u à la puissance 9 moins 1 r moins 1. متفقين؟ ما هو 9؟ ما هو البريم ديال هذا؟ لا ديريف ديال هذا 3، لأن دايما 3x بلس لا كونستونت 3ax بلس لا كونستونت لا ديريف ديالها هو a. متفقين؟ إذا 3 وهذا 9 موان 1 8. 3 fois 9 و 9 fois 3 c'est la même chose égal à 27. 27 فاكتور دو كاد ها هو اللي مطلوب منا. إذا عقلوا على هذا لا فورمول كنطبقوها ملي كيكون عندنا à la puissance chose à la puissance u à la puissance r. نفس الشيء هنا. ما هو كاين شي مشكل هنا؟ نعم كاين مشكل. مزيان. 60 فراكسيون. دونك هذا خص يكون différent de 0. خاص le dénominateur ne doit pas être nul. Toute valeur qui annule le dénominateur, il faut l'exclure. هل هذا يقدر يكون سميتو إلا باش يكون هذا نول خص هذا يساوي il faut qu'il soit égal à moins 5. هذا c'est un nombre positif ou nul. ما يمكنش يكون égal à moins 5. donc دائما هذا strictement positif ولا يعني différent de 0. نقدر نقول différent de 0. متفقين؟ إذا f est défini et dérivable sur r. دابا غنكالكولي لا ديريف ديالو، ولكن خصنا نديرو شي سميتو ها هو. باش نطبقوها سميتو باش نقدروا نديروا مباشره هنا بريم، ولكن شفنا غنديروا واحد الحاجه اخرى ان شاء الله. شفنا بان هذا 1 ما عندناش سميتو. اذا كنديروا a sur b le tout à la puissance n est égal à quoi؟ est égal à a à la puissance n sur b à la puissance n. ها هو pardon ها هو شتي a sur b le tout à la puissance n est égal à quoi؟ a à la puissance n sur b à la puissance n. غنطبقوه هنا. متى كنديرو هادشي؟ ملي كيكون عندنا واحد. متفقين؟ هنا ملي كان عندنا شي حاجة هنا 3x 4 اون كونستونت دون فاسون جينيرال كتكون عندنا اون كونستونت كنديرو هادي. متفقين؟ إذا كان سميتو نديرو هذا هنا. إذا غنديرو a à la puissance n sur b à la puissance n. a 1 à la puissance 7 c'est 1. مزيان. هذا نقدر نكتبوه. إذا غنطبقو المسألة. نطبقو هذا اللي شفنا قبيله ونابليك لا فورمول u à la puissance n prime égale à n u prime u à la puissance n moins 1. Donc pour tout x appartient à r l'ensemble des dérivabilités on a هذا نقدر نكتبوه بشكل اخر. كيفاش نكتبوه بشكل اخر؟ ها هو نقدر نكتبوه هكا.
ملي كيكون عندنا هذا راه عندنا 1 سور ا على بيسونس ار. ملي كيكون عندنا ا على 1 سور ا على بيسونس ار راه كيكون عندنا ا 1 سور ا على بيسونس ار كيكون عندنا ا على بيسونس موان ار. مفهوم؟ هذا يتفهم، هذا من الكوليج خصكم تعرفوه. ا est un réel différent de 0 bien sûr لأن c'est une fraction avec r appartient à r. إذا بصفة عامة إذا كيفاش نكتبوا هذا؟ كنكتبوا هذا على بيسونس موان 7 1 على sur u على بيسونس r égale u على بيسونس موان r. متفقين؟ غنطبقوا دابا فيه هادي فينا هو n هو موان 7. c'est un nombre c'est un entier relatif موان 7. غنزل هنا هذا بريم ديال u وهذا فاكتور دو باردون على بيسونس موان n باردون n اللي هو موان 7 موان 1 n موان 1. ما هو بريم ديال هذا؟ هو 8x مباشرة خصكم تعرفوا 8x. هذا موان 7 موان 1 موان 8 7 موان 7 فوا 8x سي موان 56x. هذا كي غنكتبوه نرجعوه كما كان ويلا راه شفناه. ها هو عندنا الا كان عندنا هذا نرجعوه هكا هو اللي عندنا دابا هنا. ها هو عندنا هذا هنا نرجعوه 1 سور هذا على بيسونس 8. إذا كيل لا ريبونس هي هادي موان 56x سور كذا. مزيان. دابا هادي نفس الشيء على راسين كوبيك تيكون هذا ديفيني خص يكون سوبيريور إيكال 0. يعني ما عند ذلك نديو هذا 9 هنا موان 9 دوفيان 9 نديو نقسمو على 3 نديفيز باغ 3 كيكون إكس سوبيريور إيكال 3. دونك كيولي عندنا من 3 بلس لانفيني 3 كومبري. لا ديريفي كنحيدوه منو لا اون اكسكلي 3 باسكو il doit être strictement positif. دابا غنشوفو لا ديريفي هذا n u على بيسونس n نطبقوه غيولي داكشي الا فهمتوه راه كلشي ما هو البريم ديال هذا هو 3. ها هو على بيسونس n موان 1 n موان 1 1 تيغ موان 3 تيغ 1 tiers moins 3 tiers c'est moins 2 tiers. moins 2 tiers. مزيان. هذا كي غنكتبوه هكا. علاش؟ لأن عندنا هادي a à la puissance n le tout à la puissance n est égal à a à la puissance n fois n. متفقين؟ a à la puissance لأن هنا اشنو كاين هنا moins 2 fois 1 tiers moins 2 fois 1 tiers. إذا غنديرو الآخر هنا 1 tiers le tout à la puissance moins 2. متفقين؟ ها هو كي غنكتبو هذا ننزلوه لتحت. ها هو on passe au dernier exercice. ها هو طبقنا عليه هذاك الشيء اللي شفنا قبيله. متى يكون هذا موجود؟ اللي يكون هذا سوبيريور إيكال 0. ردوا البال هنا راه ماشي هذا على بيسونس ان لان لو كان ما كانش لو كان هذا شي فراكسيونير ما يكونش مشكل. بما ان فراكسيونير كنقولوا 60 غاسين داكشي علاش درنا كلشي هادشي باش نعرفوا بان 60 غاسين ولا الانتيغور دو راديكال دو اتر بوزيتيف ونول. هذاك الشيء علاش درنا هنا. لو كان ما ردناش البال نقولوا ار لا خصكم تردوا البال. هذا هو لونسومبل ديريفابيليتي. نطبقوا المسألة. ها هو ما هو ان ولا ار اللي هنا ار كنرجع ننزلو هنا ما هو بريم ديال هذا ار فوا او بريم فوا او على بيسونس ار موان 1. مزيان. ما هو بريم ديال هذا هو 2 4 sur 7 موان 7 sur 7 c'est moins 3 sur 7. ها هو moins 3 sur 7 باردون. كنرجعو عاوتاني كيما قبيله الا فهمتو ولا سميتو راه سميتو. ها هو هذا غنرجعوه لتحت. ها هو ترجع لتحت 8 فوا 1 8 هذا هو اللي مطلوب منا. الا عندكم شي غموض ولا شي حاجه ما فهمتوهاش قولوها ليا باش نفسرها لكم.
إن شاء الله بإذن الله نساليو إن شاء الله بلي دي فونكسيون تريغونومتريك ثم بعد ذلك لا طونجونت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يعاونكم إن شاء الله ويسر لكم الأمور.